Hi، انا يامي. اذا انتم جدد هني او طلعت لكم بال explore او بال recommendation، حياكم. لا تنسون انكم تتابعوني وتضغطون على زر الاشتراك وجرس التنبيه وتابعوني بكل القنوات الثانيه، وهذا لانه وايد راح يساعدني. و thanks. حط hard، حط hard، خلينا نجرب. حطوا الاغراض، يلا. انا طقيت ready، طقيت ready. عشان أول شيء تبون شنو؟ hospital نفسه؟ كيفكم؟ تبون hospital؟ تبون ماريا room؟ لا لا، hospital، hospital احلى احس. hospital ايه، احلى واحدة صح صراحه. شنو؟ راشد دش 10 level 10. بحط الاغراض، wait. ايه. مبروك مبروك. double digit. عقبال 34. انطرني. انطرني. ما شاء الله، مش مدك توصل 34، سبقتني. يلعب روحه الليل، يلعب روحه. كل الالعاب سابقك يا حبيب، كل الالعاب سابقك. يا ولد عبدون جمع، عبدون جمع جماجم وانت معلق، عرفت؟ والله انا معلقين. يلا شوي جمجمه، يلا طماطم. طماطم والله احلى شيء انا عندي باللعبه، الطماط. ببطل الباب قاعد يعمل طماط. يبا الطماط انتم ما تعرفون ترى يقلل قوة شو اسمه؟ يقول لك بنحاش بنحاش طماط. خلاص خلاص شو يركض؟ والله نسيت اللعب. والله احس هل يركض؟ شفت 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 شفته. وينه؟ وينه؟ راشد يلعب بال joystick طلع. وينه؟ مالي ما قاعد اشوفه. عزيز عزيز ركز عزيز، ركز ركز عزيز، بس سكة حنا. تقول شفت؟ لا اسوي لك cleanse بدال ال totems. شنو يعني؟ انا ما فهمت. cleanse cleanse لو سمحت. No, you don't understand the cleanse. What does it mean? Why does mean don't understand? والله هذا شكله scream. لا scream راشد. قلت لك scream. راشد. والله العظيم انت راشد قاعد تمشي يمه، تخيل. ادري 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 ادري. يا حبيبي على طول جاء من وراي وانا اسوي وانا قاعد اسوي. وين علقك؟ وين علقك؟ علده علده عالجه عالجه شنو علده؟ عالجه رشرش بس انطر انطر رشرش انطر انطر مو الحين، خله شويه بيموت بعدين ساعده، ها؟ علشان يوخر عنك يوخر عنه. قاعد الحين يروح على طول. انطر انطر. لا انطر انطر قاعد يشوف الاجهزه، قاعد يشوف الاجهزه. قاعد اشوفه قاعد اشوفه قاعد اشوفه قاعد اشوفه. يلا تعال فدنكي. ساعده ساعده راشد. راح لهم راح لهم، يدري مكان الاجهزه، هو يدري مكان الاجهزه. تعال فدنكي. اركض اركض، رايح لهم رايح لهم، مو موجود. فجرت جهاز انا، فجرت جهاز. خلنا نبعد بعيد، اهيل نفسي بعدين نرجع نكمل على الجهاز قبل شوي. يلا يلا يا ربع يلا ولا لا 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 يلا يلا يعطيني يا حبيبي. عيدان سوي الجهاز اللي فوق البيت، ها؟ يلا يلا. اذا صادق silence يا ولد يذبحك وانت شو اسمه. اكيد يعني لانه واضح شكله يصير. تعال في هني شديك، في جهاز هني، تعال. بيرجع حق الجهاز. طولت يا الربع للحين. والله العظيم شقيتها شق يا الربع. بس تكفون حاشوا انحاشوا، سووا الجزء. عليك وعلى شكلك. يلا خلص الجهاز هذا على ما يعلق عزيز شديكي. وهذا الجهاز يسوي نفس الحركه يتفل. والله ما قاعد يسوي وايد، ما دفلت ما دفل، حرام عليك. ترى صيده والله صيده. محظوظ. كملوا كملوا الجهاز، كملوا الجهاز، كملوا كملوا. واقف قدامي كلب. انتبهوا جاي لكم، ها؟ من الاثنين مع بعض. جاي لكم خلصوا من حاجه، ها؟ عيدان تعال عيدان. جايك جايك. تعال تعال عيدان. جايك جايك. راشد ما هو اصعد فوق، خلص الجهاز اللي فوق، ما هو خلص الجهاز فوق البيت، قاعد طالع انا. ما هو خلص الجهاز اللي فوق البيت. ايه ghost يلحقني اسكت. روح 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 اصعد فوق البيت، ارجع ارجع. ما يمدينا نصعد فوق البيت، البيت عيدان مو انا الموجود فوق البيت، في جهاز. لا ساعدني عيدان. اسوي لك ساعدني heal؟ عيدان تكمل. لا انا اقدر. هو راح هناك عزيز، شو تبي اروح هناك انت تهبل؟ صدق؟ إيه. راح عادي. لا قاعد يشوفه نزل طاح. خلاص زين الحين صعد. فوق البيت. الحين ما صعد روح. يانا ماو يانا. جرحت نفسي، اذا جرحت نفسي تشوفني. ايه بس هو ما يدري عنك الحين. وترتني الصراحة. ماو خليك فوق، مو سوء ولا خلته حق ماو، ماكو فايده. لو مكمل جهازي فوق البيت احسن لك. لا هو كان فوق. شكله زين سريع والله. خله hello سايكو، welcome يا صديقي. okay بس كملوا. كمل راشد، قاعد فوق راشد. ايه هذا ثاني hook خلاص. شوف عيالك قاعد تضربونه بالاجهزة انتم شباب، كفو. عزيز مدينة هي نفسي راح نعاش على طول انا. ها؟ نعاش يمين الحين، نعاش يمين وراك نعاش وراك. لا انت حمار. لا هو لنا هني الماكينة هني يا حمار. الحافة. فجرت جهازي بالغلط. منو هذا يا رجل؟ خلينا نركز ماو. جهازي دم مفجر. ها؟ سويت الجهاز اللي فوق البيت؟ خلصت ايه. زين. تبي ترى يمني ماو. البقية هذا. باقي اثنين. يامي يسوي واحد ويمني واحد من البيت. تبي ما تبي راشد. هني هو ترى. كاو راشد. كاو هني. كاو لا في يمين راشد، لا في يمين. خلوه يلحقكم بعيد. تعال راشد تعال. شلون شفته؟ وين راح؟ شفته اختفى. يبطئ نفسه يصير شيء يختفي. تعالي هنا الماكينة. ما هو خلصنا الماكينة هذه بسرعة. تعال راشد معانا. ماما يا حبيبي. يا ليل الحمار. حنين لنا هذا الصيد يا اخي. بقى لنا اخر واحدة. يا بالعيد والله. يا اخي ما ادري شلون بالعيد، ما ادري شلون. احنا ثلاثة قاعد بنسوي كلنا ماكينة واحدة. جيب العيد. دور ماكينة ثانية. وين كرشش؟ وين كرشش؟ انا قاعد اسوي ماكينة. انتم خلوكم وياه. انا بالبيت اللي فيه ال hatch هذا. ما ادري البيت اللي فيه سرداب. ساعد راشد. زين خليه علقه بس، خليه علقه. وين فوق انت؟ بيت اللي في السرداب فوق. لا في واحد ثاني. عرفت كيف. خله ساعد. ماو ساعد راشد. ها خله يريح شوي. انطر انا قاعد اشوف ماو يامي الحين رايح له. يم انا يمك ترى يامي. يم ترى شدينكي جنبي. اوه هذا طلع يمنا. يانا. ياكم ايه. جاي شدينكي جاي. شافني. لا خليك يامي. انا بروح انحاش يامي، انحاش بعيد انا بروح. ايه قاعد انحاش بعيد. روح عيل نفسك شدينكي، روح عيل نفسك انحاش. ماو تعال البيت. ماو تعال البيت اللي فيه يامي. ماو تعال البيت اللي فيه يامي. انا هي شدينكي. طيحني. طقه واحدة. شلون طقه واحدة كذي؟ لا طحت عند نسوي الحركة يا شام. ترى وديته وايد بعيد، ياي صوبكم بس للحين ما ياك. خلك كمل. اي كمل، قاعد اسمع صوت قلبي بس. يا انتم كلكم بعاد عني ترى. ساعده ماو ساعده. يا لكم ترى هو ماو. لف يمين، روح من اليمين. عزيز انت اقرب، خلهم يسوون ماكينة. اي سوي ماكينة بالبيت. شباب انتم سووا ماكينة. عيدان انت روح خش ورا و heal نفسك، بعدين تعال البيت. ها يلا. خش ورا و heal نفسك. يلا يلا يلا. بعدين تعال البيت. انا تقدر اخسر، انا كنت قاعد اسوي الماكينة. ياكم ترى عزيز ها. okay. انا قاعد ا heal بال ال perk اللي عندي. قاعد يدور حوالين اجهزة. بس الخش وا heal. سووا انت الجهاز اللي عندكم هناك، خلي شوي نشغل. مكمبر عنده، هو مكمبر. شفته. لا مو الجهاز البيت، روح حق الجهاز الثاني هناك بعيد. اللي عرفت اللي انت فجرته، ما هو اللي انت فجرته، بعيد ترى عن جهازنا. راشد تذكر اللي فجره ماو؟ ما اتذكر. اي هناك هذا مو البيت، هذا شيء ثاني يا عزيز. لا لا تي البيت، خلي البيت عندنا عشان وهقه ما نروح الجهاز واحد. شنو هذا سوى؟ راح اموت انا خلاص. يجي ماو انت ليش جيت البيت؟ انحاش ماو انحاش، روح فوق البيت. ولا ما سويت لا الماكينة هذيك ولا وهقتنا. انا مريت يمه وما شافني. بس يجي حرام والله حرام. شلون كذي مريت يمه؟ تبي راشد، انتبه راشد، اطلع. ليش طلعت رش؟ شنو؟ تعال الماكينة خل نسويها هني، خل تفتح. يلا رش بسرعة. اذا يا لنا. لا. يا لنا. اقدر شايل ماو. وينه؟ وين شاله؟ وين؟ بعيد هناك بالمكان القديم. شوف اذا يالي انا انحاش كم الماكينة راشد ها؟ او واحد انحاش. كم والله حرام الولد. سريع يا اخي، سريع قوي هذا ال ghost. حلو. انا اول قاعد اقول لكم مو قوي والله. لا قاعد يفتر ترى بعيد عنكم. يا من انت ولا مرة نصبت. لا مرة واحدة. يلا نرشرش. رش يلا نحاش. ولا لا الحين ما نحاش. تبي ترى عاد تسوي الاختفاء. وراك ماجد. سوالي hunt. زق. راش كمل ها. وين اي؟ لا يبا قاعد يلحقني عزيز. انا وياك. وين ماكينتكم؟ البيت ماكينتك. ايش فيك؟ انت المشكلة مسويها وتروح عنها؟ الله زين. دي رشرش انا لك. سوي ماكينتك رش هذا. اي ما مغطي عليها. بيلي لان علي hunt. ساعد راشد اول. ساعد راشد. زين. وحط علي. تعرف الاحمر على راسي شوف. قاعد اشوف. خله يخلص الوقت بعدين شو اسمه. انا بعيد حيل. كفو. ساعد راشد يسوي الماكينة. سويت ساعدته. ساعدته. سوي ماكينة. زين. heal نفسك. زين. ما اقدر ترى ما يكفي تهيلي. خلاص تعال لي صوب الماكينة ذيك مالت ماو. شفتها؟ او تعال البيت اللي بالنص اذا تبي، او فوق. ما ادري اختار اي مكان تبيه وتعال. يلا خلص. تعال. انا ترى البوابة اللي بعيدة، شفت البعيدة؟ لاحقني. انت البوابة. انا البوابة البعيدة، تعالي يا راشد. البعيدة. مو اللي قريبه يمكم. في ثنتين كانوا، واحدة بعيدة وواحدة قريبه يمك. اللي ورا البيت الصوب الثاني. فتحته. كان في ثنتين، واحدة ورا البيت وواحدة بعيدة. ما اقدر، ما يمديني. صادني. صدق؟ ايوه. اساعدك انا. وينك راشد؟ تعال ايوه سيده صح. تعال ايوه. تعال ايوه، ما تصدق ما راح لي. حقك. اوف كنت مغطي عليك. والله حده كفو. Goodbye انحشت. كفو. تخيل يتوراه انا. يتوراه ولفيت. اوف. شوي ضيعناه لما هذا. وايد XP. انا خسرت يا ولد. Hard luck. عادي. GG thank you. Hard luck ما هو hard luck. والله اخر شيء. بس شنو هذا طقه واحدة ما يصير. اي هذا لطيفة طلعنا فيها ترى. بس احس ترى مو نفس الباجين، يعني تقدر تصيده. عادي اي يعني. احنا اللي ساعدنا ان قاعد ناخذ مسافات بعيدة نخليه يلحقنا. والمرحلة عليه كبيرة شوي. يلا اخر game والله. يلا يلا يلا. Let's go. خلاص خلاص. شنو بتنام اليوم مبكر عزيز؟ لا والله ما اكلت شيء. تخيل من الساعة 1 الظهر ما اكلت شيء، رحت النادي وما شنو. كفو كفو كفو. بس شربت قهوة البلاش. مال انتخابات.